السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين إيه؟ الأخبار؟ معاكم عمرو شويل. فيديو جديد على قناة شويل لوجيستولوجي. النهاردة إن شاء الله هنتكلم في نقطة جديدة من النقط المهمة بالنسبة لأي حد بادئ في المجال. زي ما احنا متفقين، القناة دي معمولة للناس اللي عايز تبدأ في المجال أو تطور من نفسها أو تعرف البروسيس بالظبط اللي احنا بنشتغل بيها as a freight forwarder أو كعميل. نبدأ النهارده هنتكلم عن البوكينج بروسيس او تفاصيل او الاجراءات الرسميه بتاعه الحجز. هنبدأ من اول حاجه. احنا جالنا البوكينج كونفirmation من العميل قال لنا خلاص كونفيرمد، سواء كان على الواتساب او على التليفون او على الايميل. انا بحتاج اول حاجه من العميل حاجه اسمها بري شيبنج ديكلاريشن، بري اس دي، اختصارها اس دي. هتلاقيها في الابريفيشنز اللي انا بنزلها، ممكن تشتريها من على موقع خمسات او ممكن تاخدها فور فري من الديسكربشن اللي موجود في البيج بتاعت او الفيديو بتاع الابريفيشن. تقدر تخش وانا بديك الابروفل انك تخش تعرف تنزلها. بعد ما بتاخد الشيبنج ديكلاريشن من العميل، الشيبنج ديكلاريشن ده لازم تراجع عليه تتاكد ان فيه كل البيانات اللي انت ممكن تكون محتاجها، زي الشيبر، والشيبر يكون مكتوب فيه كل البيانات سواء كان اسمه، العنوان، رقم التليفون، البطاقه الضريبيه بتاعته. الكونسايني مش مهم في الاول، بس ساعات في ديستنيشنز معينه بيشترط يكون موجود بيانات الكونسايني، يكون فيها برضو الاسم، العنوان، رقم التليفون، الايميل، التاكس اي دي. والكوموديتي البضاعه، عشان يكون مديك كونفirmation بيزد على نوع البضاعه اللي هو اتفق عليك منها، لان كل نوع بضاعه ممكن يختلف في الاسعار تماما. وبعد كده الكونتينر نمبر والكونتينر تايب، لازم تبقى عارف هما كام حاويه وانواعهم عشان ما يحصلش اي خلاف ما بينك وما بين العميل. هو بعت لك شيبنج ديكلاريشن ب 2 في 40، فانت بتحجز ب 2 في 40. ممكن يكون واخد منك اسعار حاويات 40 و20، فانت اسيومد ان هو بيشتغل 40 وهو محتاج 20 او العكس، فيفضل في الشيبنج ديكلاريشن بيوضح. وبعد كده الوزن برضو من الحاجات المهمه قوي، بتقول الوزن تقريبي يبقى كام. ممكن يختلف في طن او اتنين زياده او طن او اتنين قليل، بس يفضل يكون اقرب حاجه من كده. فانت بتحط الوزن عشان خاطر يطلع له الشيبنج او يطلع له البوكينج كونفirmation بالوزن اللي هو عايزه. دي اول حاجه. استلمت الشيبنج ديكلاريشن، براجع عليه، واقوم جاي واخده بعته للخط الملاحي. عندنا حاجتين، يا اما يكون الخط الملاحي بيشتغل اونلاين او الخط الملاحي بيشتغل عن طريق الايميلات. لو الخط الملاحي بيشتغل عن طريق الايميلات، فانت ممكن تاخد الاس دي او الشيبنج ديكلاريشن، تبعته للخط وتقول له بليز بروسيد، يحجز لك على المركب اللي انت عايزها. ولو هو اونلاين، فانت اللي هتخش وتدخل بيانات البضاعه اونلاين. فالاثنين سهلين، سواء كنت بتشتغل اونلاين زي ما احنا قلنا ميرسك، هاباجلويد، يانج مينج، دبل او سي ال، كوسكو، ام اس سي، سي ام اي، كل دول بيشتغلوا اونلاين. الباقي كله مثيل ميدكون لاين، اركس، معظم الخطوط الملاحيه لسه في برضه لسه بتشتغل بالطريقه الستاندرد او بالاس دي. وفي خطوط اونلاين زي كوسكو بتحتاج تاخد الاس دي الاول عشان تقيسوا حاجه اسمها اي اف نمبر او زي كوتيشن نمبر تخش تعمل بيها البوكينج. فانت كده كده الاس دي ده هيبقى مهم بالنسبه لك جدا از ريفرنس ان العميل حجز معاك بيزد على البيانات دي. بعد كده انت بتبعت البوكينج، بيجي لك حاجه اسمها بوكينج ريكوست. بوكينج ريكوست ده زي بيقول انك كونفيرمد ان احنا جالنا ريكوست انك عايز تحجز على المركب. المفروض ان احنا بنستنى حاجه اسمها بوكينج كونفirmation. بوكينج كونفirmation دي انا بقول للخط او الخط بيبلغني، بيقول لي ان انا عندي سبيس ليك بالرقم ده، وده رقم الحجز بتاعك اللي هو الشيبنج اوردر، اللي البطاقه او قصدي مسؤول النقل او مقاول النقل بيروح يسحب الشيبنج اوردر اللي بيسحب بيه الحاويه الفارغه. بس احنا هنتعامل على انك انت مش بتعمل النقل، انت راجل مسؤول عن الحجز فقط. فانت بتقعد تطلع البوكينج كونفirmation ان بي دي اف وتبعتها لمقاول النقل او تبعتها للعميل. العميل بيحمل وبتستنى العميل. بس قبل ما تبعت للعميل البوكينج كونفirmation، انت محتاج حاجه مهمه جدا جدا جدا. لازم تراجع البوكينج كونفirmation رغم انك حاطط البيانات مظبوطه. رقم واحد، تاكد من ان الشيبر اسمه موجود. لو الشيبر اسمه مش موجود، البوكينج مش هيبقى ليه اي لازمه. تتاكد من الاي تي دي والاي تي اي، مواعيد المغادره بتاعت المركب، والكات اوف ديت. الكات اوف ديت لو الناس ما سمعتش قبل كده وما اتفرجتش عليها، ده اخر ميعاد تدخل فيه البضاعه وتسلم ورقها جوه الميناء. يعني المركب لو يوم مثلا 30 ابريل، فانت لازم مثلا تكون مدخل قبلها بيومين او ثلاثه بيزد على البوكينج كونفirmation اللي موجوده عندك. الكات اوف ده ليه علاقه بدخول الحاويه جوه الميناء وتسليم ورقها وتكون جاهزه على الشحن، واخده تمام شحن او لا مانع من الشحن. فانت تتاكد من الكات اوف دي، وتتاكد من كل بياناتك، من اسم المركب ومن كل حاجه، عدد الحاويات. بعد كده تبعتها للعميل. العميل برضو المفروض هو يراجع عليها، بس خد بالك از فريت فورورder
انت لازم تكون بتقدم سيرفيس كويسه، انك ما تبعتلوش بوكينج مخالف تماما عن اللي هو عايزه. بس فده ايه؟ ده تالت جزء او رابع جزء. بعد كده انت المفروض بتصمت الفاينل والفي جي ام قبل المركب بحوالي يومين او ثلاثه، اللي هو قبل الكات اوف ديت اللي متحدد عندك. فانت دورك انك دايما تحدد، تعمل جدول لنفسك كده او تعمل جدول لنفسك موجود على اكسل، وتقول ان انا لازم ابعت للعميل واتاكد معاه ان هو هيبعت لي الفاينل والفي جي ام في الميعاد ده. بيبعت لك الفاينل والفي جي ام، بتدخل كل الداتا بتاعتك اللي بيسموها فاينل شيبنج ديكلاريشن، بتدخل بيانات الشيبر كامله، بيانات الكونسايني كامله، ارقام الحاويات بقى اللي اتسحبت او اللي اتحملت، تقول عدد الطرود او عدد الباكجز الموجوده جوه كل حاويه، والوزن بتاعها الفعلي. وبعد كده بتصمت الفي جي ام. الناس اللي ما تعرفش الفي جي ام هو الفيريفايد جروس ماس. الفيريفايد جروس ماس، الفيريفايد جروس ماس ده هو ده اللي انت بتحط الجروس ويت بتاع البضاعه بلس التير ويت. التير ويت ده اللي هو وزن الحاويه فاضيه، التير ويت ده بيتكتب على ظهر الحاويه. فانت لمجرد مثلا في حاويات ال 40 مثلا بتبقى 3 طن 700، فال 3 طن 700 بلس الجروس ويت دي بيسموها ميثود 2. معظم الناس بتستخدم ميثود 2 مش بتستخدم ميثود 1. فانت وانت بتعمل جروس ويت بلس التير ويت هتلاقي دي الميثود 2 اللي بتصمت بيها الفي جي ام. الحاجتين دول مهمين جدا، لازم تصمت الفاينل بتاعك اللي هو الفاينل شيبنج ديكلاريشن، وبتصمت الفي جي ام، وبتستنى الدرافت تجيلك، سواء بقى بتصمت الحاجه دي اونلاين او بتصمتها مانيوال انك بتعمل فاينل شيبنج ديكلاريشن، بتحط كل البيانات مظبوطه، وبتحط الفي جي ام في بادي الميل او في الفاينل شيبنج ديكلاريشن ان بي دي اف زي ما احنا متفقين. وبكده جات لك الدرافت، بتبعتها للعميل يراجع عليها، لو طلب اي تعديلات بتعدلها، وبكده انت خلصت الاجراءات بتاعتك من اول البوكينج لحد اخرها. ده الستاندرد اللي انت المفروض تشتغل عليه في الفتره الجايه. اشوفكم على فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.